قبل تحجز اي رحلة طيران خلوني اوريكم هذا الموقع وش فكرته. هذا الموقع اول ما تفتحه بيطلع لك كل شركات الطيران اللي موجودة في العالم. فانا بروح للسعودية، خطوط السعودية زي ما انتم شايفين. الحين طلع لي احدث طائرات الخطوط السعودية او اسطول الخطوط السعودية، اللي هو الايرباص A330 او البوينغ 777 زي ما انتم شايفين. فعلى حسب الرحلة اللي بتروح لها تقدر تشيك من تطبيق الخطوط او من اي موقع بتحجز منه. قبل تحجز الرحلة بيطلع لك وش نوع الطيارة. فخصوصا الناس اللي يحجزون business class احيانا ويطلع في طيارة قديمة، يعني ما تسوى عليه صراحة انه دافع مبلغ واخر شيء يطلع في طيارة مو بجديدة ولا طائرة وسيع المقعد حقها. فهذه هي الفكرة من الموقع. فمثلا لو حبيت انك تسافر على الخطوط السعودية ال A330 الايرباص، خلينا نضغط عليها. لو تشوفون زي ما انتم شايفين المقاعد تعتبر وسيعة وممتازة، وما هي من الطيارات القديمة جدا، فتقدر تشوف مخارج الطوارئ، مو بس حتى لل business class، حتى للدرجة السياحية كلها تقدر تشوفها من خلال ال 3D هذا. او تقدر تروح مثلا بوينغ 777، بتشوفون انه هذه احدث مقاعد الخطوط السعودية زي ما انتم شايفين، business class لو تشوفون عندك درجة سياحية. فهذه الفكرة من الموقع، انك تقدر تشيك وتشوف الطائرة وتشوف المقاعد حقتها قبل انك تحجز الرحلة عليها.